يا رب دايما تكونوا بخير، وكل سنة وحضراتكم طيبين، وسنة سعيدة على كل الناس. النهاردة قريت وسمعت خبر عن تقرير صدر من مركز إسرائيلي اسمه بيجن. المركز ده تابع للموساد وتابع للجيش الإسرائيلي. التقرير بيقول إن حرب أكتوبر بعديها حرب تانية، وبدأ يتكلم بالتفصيل عن ضرورة مواجهة الجيش المصري وإلا ستكون كارثة. هل بيوجه رسالة للجيش المصري؟ أنا ثقتي في الجيش المصري زي ثقتي في ربنا سبحانه وتعالى قولا واحدا، لكن يا ترى دوري أنا كمواطن مصري في أي وقت بلدي فيها أزمة؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله إن الجيش من الشعب والشعب من الجيش. الرابط والصلة الوثيقة، الجيش المصري ليه مقامه، ليه وقاره، ليه قدرته، ليه لدعته، وكل الدعم والمساندة. أتمنى من حضراتكم يعني نعمل هاشتاج، نعمل صورة، نعمل أي مبادرة، أي حاجة على السوشيال ميديا، نقول بندعم الجيش المصري. زي ما حضراتكم تشوفوا، لو عجبتكم الفكرة انتظر أول اقتراح هنفذه. تحياتي ليكم وتحيا مصر.